سيارة صنع مغربي 100%. هاد السيارة هذه اللي غادي يدخلوا عليها جميع المغاربه، اللي غادي تدخل للسوق في الاشهر المقبله. هاد السيارة هذه غادي تنافس ماركات عالمية كثيره، اللي منها رونو، سيتروين، بيجو، فورد، نيسان. كما خرج وزير الصناعة وقال بان المغاربة خصهم يكونوا فخورين بهذا الصنع مغربي 100%. هذه مده سولوا المغاربة على صنع مغربي، صنع سيارة مغربية 100%، وكانت الاجابة ديال R4، R5. أول طوموبيل المغربية في 100% الرونو واقيلا. داسيا. اسم السيارة وقيلا مرشد. لاراكي ديال لاراكي عبد السلام هي فيرغورا. السيارة اللي غادي تكون صنع مغربي 100% تحت علامة نيو. بما ان الصنع غادي يكون صنع مغربي 100%، سولوا جميع المغاربة في الشارع، قالوا لهم اشنو الثمن اللي غادي تكون ساويه هذه السيارة هذه؟ يعني خصها تكون ما بين ديك 8 المليون و 12 مليون. بالنسبة لي هذا هو الثمن، 8 المليون، 12 مليون. وتكون في متناول الجميع، والثمن ديالها ما يتحداش 60,000 درهم، وتكون الجوده ما يتعداش 60,000 درهم. الا بغى الاستثمار ماشي مزيان. هما الثمن ديالها راه غيكونوا الناس مختصين اللي غيختصوا ويقننوا الثمن ويقننوا ال consommation. هكا دير واحد 15 مليون مع ناس صناعة محليه. 15 مليون الا فاتها راه ما بقاتش محليه، شري طوموبيله اخرى ثاني بحال بحال. تقدر تكون 30,000 درهم من 40,000 درهم حتى 50,000 درهم، غتكون في متناول الجميع. الثمن اخويا، الثمن تحدد في 8 لتحت باش تكون شوية موالمه للمواطن. النظر ديالكم شحال غادي يكون الثمن ديال هذه السيارة هذه اللي غادي يكون الصنع ديالها مغربي 100%؟ المغرب أصبح مركزا لصناعة السيارات.